صباح الخير. صباح النور. شنو زعما دايزه عادي زعما حبيبي ولا على بالو؟ عمر دياب. لا وادي الذئاب، اما نسى يربح المليون. ارا داك ال sac. ديال الماكلة ولا اللي خاوي؟ بجوج. شوي. خاوي. اخويا واش انت جديد هنايا؟ كيفاش انا جديد انا هنا؟ لا راه حيت اول مرة كنشوفك، انا الدراري اللي كيخدموا في هذا ال secteur كلهم كنعرفهم. مولفه كتجريساي. عادي حنا خوت كنتعاونوا مع بعضياتنا ما فيها باس. كنعجبني بنادم اللي تيحس بينا وكتيكلاري. ضروري. وتيجيبوا لك حقك. لا. وشنو؟ كنعاود عاوتاني نشري sac واحد اخر عاوتاني. ومزيان هاني قال لك. بغيت نسولك. واحد الولد قصور فيه ضربه هنا عويناتو زرقين وشعرو زعر، ما بقاش هنايا. حموده مالو ياك ما داك شي حاجة؟ لا شوية مسكين الوالدة ديالو، حيت اخر مرة دا لي ال sac قال لي راه غادي تفتح، وما عرفتش مسكينه كي دازت لها العملية. شوية لاباس. انت شوية لاباس؟ واش انت ديما هكا؟ وبقات فيا مسكينه، عرفتي عاود ليا والله الا قطع ليا في قلبي، بغيت نعرفها واش فتحات ولا باقي. مسكين بقافك. هادشي ما بغاش يتحل، هادشي حلي. انت اخويا ساهله. بلي ال sac خاوي. ولا اليوم شحال في الشهر؟ اليوم le 4. وراه مشاو le 2. كيفاش مشاو le 2؟ ودابا اخويا انت اعتبرني انا حمقى وانت بعقلك. لا من ناحية حمقى حمقى ارا لالي je confirme. كيقولوها ليا ديما، يلا حسب معايا. الكرا، الماء، الضو، الوالدة عيانه، الوالد عيان، خويا داوي الاحتياجات الخاصة، وشحال من حاجة خاصة. قولوا لي شحال كتشدي في الشهر بعدا؟ شحال كيخلصوك؟ 54000 ريال. وراه انت خاصك 1000 درهم باش تكملي الشهر. ايوا انت قلتي والله خويا الزيتي ما شريناها. الزيت شكون باقي كيشري شي زيت انت؟ شحال كتخدمي من ساعة في النهار؟ 26 ساعة. وراه النهار فيه غير 24 ساعة. 24 والله ما خدمتي 26 ساعة، لا خدمتي ولا تخلصتي. لا ما خدمتيهاش والله تيجريو عليك. ويلي والله. علاش فاش خدامه بالسلامة؟ خدامه في ال câblage، راك عارف داكشي ديال السلوكه وهذا، غير حنايا كيعطيونا عليه شوية، هما اللي السلوكه راه مبرعين مع راسهم، راه الخبار في راسك اخويا. افر عوا هكاك. راه خويا الله يسهل امرك في هذا النهار هذا. شوف درت البارح واحد الفقيق ساسول كعكعات هكا. لا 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 شوفي مفقوس. اي دوق دوق شوية الله والله يسهل الا عليك. مفقوس. وصافي انا غنمشي راه تعطلتني هذيك فاطمة ال qualité بنت الحرام حاقره عليا، كنلقى البنات كيجيو يبوانتيو تنلقى القسم، وانا كتقول لي اجي مع اللاروب، والا ما جيتش عرفتي كدير لي فضيحة. دابا هي مالها؟ مالها؟ داخله خارجه عند المدير البيرو، غادا داخله خارجه، حنايا مالنا؟ حنا سوقنا فيهم، وماش كتدخل دير عندهم واش كيخرج يدير عندها. سوقهم هذاك. حنا حتى واحد ما قال لهم اش كديروا تما ولا شنو. لا. قالت لك اسيدي شفتي فيا وانا داخله خارجه، انا تحيدات ليا 200 درهم. قلنا ماشي مشكل، داك النهار مشاو عند فتيحه، سيدي قال لك مجموعين فاردين في الرفيسه. انا ما كتعجبنيش الرفيسه كيديروا فيها الحلبة كتخلي ليا الريحة، انا ما بغيتش نتفاهم اختي معاهم. واش غادي تعاودي لي قصة حياتك؟ العمالة. صافي. والله اخويا وانا ونعاود لك قصة حياتي ويديروها مسلسل رمضان الجاي فين يبان المكتوب. يسميوه المنقوش. عندك باش تركبي؟ عندي والله الا خويا عندي والله الا كاينه. خذ. لا لا والله الا. لا لا غير خذ. لا انت غيديني دابا ال transport، وفي العشية كنرجع في الطوبيس هي 5 دراهم كاينه والله. غير 20 درهم ماشي شي حاجة خذي. اخويا انت ما عندكش سير الله يسهل عليك شكرا. وماشي مشكل، انا الزنقة التحتانيه كيدوزو منا شي كيليمين كندبر على راسي. خذ. وسير الله يسخر لك والله الا شكرا. ها انت شوف، وتا انا الا احتاجيتي شي حاجة le premier. le 1. le 1 راه كندوز ديما من هاد الزنقة راه ما تنبدلهاش. وعندك تنقصي منهم شي حاجة؟ لا لا ما تخافش. راه واقف على واحد 54. واخا على حسب شطارتك انت خصك تجي بكري. قولي لي اشنو سميتي ديك اللي قلتي لي qualité ما qualité؟ فاطمة. انا غنشوف لك معاها، غير توريها لي نضرب عليها انا غنعجبك فيها. لا لا خويا شوف، خليها منا الله، انت كل واحد يلقى فعلو مع مولاه، ماشي مشكل ربي كاين. شوفوا نطلبك واحد الطليبه. شنو؟ وما تقلقش مني. هضري. الله يعفو عليك من هاد الخدمة اخويا. انت شوف راه طالبين ال sécurité عندنا، الا بغيتي نشوف لك شي حاجة جيب لي غير ال CV ديالك. واش بحال بغيتي تصاحبي معايا؟ لا خويا انا ما كنتصاحبش، ولكن الا بغيتي تجي لدارنا انت غادي تجي لهذاك الحمام اللي فيه المخبزه اللي كيبيعوا كرواسات الشكلاط، قول لهم حليمة الدريويشه. الدريويش داير زوين مع بوزبال sécurité. شكرا على المتابعة، وغادي نكون فرحان بزاف الا انضميتوا لعائلة زياد كوميدي. ما تنساوش تابوناو، وإلا عجبتكم الفيديو ديروا j'aime، بارطاجيو مع اصحابكم، وغادي نستنى حتى التعاليق ديالكم. تهلاو. هذه الصفحة ديالي في الفيسبوك، ما تنساوش تابوناو وديروا j'aime.